السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. إن الطيور من الكائنات الجميلة التي حاباها الخالق بالكثير من الصفات والخصائص، فلها أجنحة قوية ومغطاة بريش باهر من الألوان المختلفة والمتناسقة، تبهر كل عين تراها وتثبت إبداع الخالق سبحانه الذي يفوق كل إبداع. ولا يسعنا إلا أن نقول سبحان من صور، سبحان من أبدع. ولقد جمعنا لكم 10 من أجمل الطيور في العالم. ولكن أولا وفضلا نرجو دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. النسر الملكي، وهو طائر كبير يعيش في أواسط وجنوب أمريكا، في الغابات الاستوائية المنخفضة الممتدة من جنوب المكسيك إلى شمال الأرجنتين، وهو النوع الوحيد الذي ما زال متواجدا من كل جنس ساركورامفوس. والنسر الملكي كبير الحجم ويغلب عليه اللون الأبيض، ورأسه ورقبته أصلعان، ويكون لون ريشه متنوعا بين الأصفر والبرتقالي والأزرق والأرجواني والأحمر. ولدى النسر الملكي لحمية صفراء ظاهرة تقع على منقاره. والنسر الملكي هو أكبر نسور العالم الجديد، حيث يبلغ طوله الكلي من 67 إلى 81 سنتيمترا، والمساحة بين طرفي جناحيه تصل إلى 2 مترا. وعلى عكس غيره من النسور الجديدة، فإن النسر الملكي يفتقر إلى الرموش. والنسر الملكي يتغذى على الجيف أو الحيوانات الميتة، وقد يتناول بعض أنواع الفاكهة الساقطة إذا كانت الجيف قليلة أو معدومة. رقم 9. تيراغوبان تيمينيك، وطائر ترابوبان أو الدراجين المقرن من فصيلة الطيور في أسرة الدجاجيات، وهو قريب الشبه نوعا ما من الديك الرومي، ويتواجد في جبال أقصى شمال شرق الهند ووسط الصين، وفي أقصى شمال ميانمار إلى شمال غرب تونكين. ويتراوح طوله مع الذيل ما بين 60 إلى 70 سنتيمترا، ويزن ما بين 1 إلى 1.5 كيلوغراما. والتراغوبان طائر ممتلئ الجسم وريشه ملون، يتميز بخصلات من الريش على جانبي الرأس. وهناك خلافات واضحة في الشكل بين الذكور والإناث، وخاصة بالريش، فالذكور لديها الألوان الأكثر أناقة وإشراق، وألوانها من اللون الأحمر أو البرتقالي مع البقع الصغيرة البيضاء، وبعض الزرقة على العنق، وقابل للنفخ من اللون الأزرق الداكن، في حين أن الإناث ألوانها بنية مرقطة باللون الأبيض مع بعض البقع الزرقاء. ومن طبيعة هذه الطيور أنها تتواجد في معظم وقتها على الأرض، وتحلق بشكل غير منتظم، وتتغذى على البذور والفواكه والبراعم والتوت والعشب والكائنات الصغيرة. رقم 8. طائر الفرقاط العظيم، وهو من أحد الطيور كبيرة الحجم من عائلة الفرقاطيات من رتبة البجعيات، يتواجد على المحيطات الاستوائية وشبه الاستوائية والساحلية أو البحرية، ويعيش في الجزر الواقعة في المناطق الدافئة على المحيط الأطلنطي والبحر الكاريبي وشرق الباسيفيك من المكسيك حتى الإكوادور. كما يتواجد في جزر فرنسية متفرقة في المحيط الهندي كجزر جلوريوسو. ولأن طائر الفرقاط لا يعرف السباحة، كما أنه لا يمشي جيدا ويقع بسهولة من على الأسطح المستوية، لذلك فهي تمتلك أجنحة أكبر من جسمها تصل حجمها إلى أكثر من 2 مترا، ولهذا تستطيع الطيران بدون تعب لمسافة طويلة. ويتغذى طائر الفرقاط على الأسماك والحبار وسلاحف البحر الصغيرة، فتقوم بالتقاط الأسماك التي تلتقطها الطيور الأخرى، وتحاول أن تمسك بالأسماك التي تكون قريبة من سطح البحر. ويعرف طائر الفرقاط بأنه من أسرع الطيور في العالم، وتبلغ سرعته 450 كيلومترا في الساعة. وكشفت المعلومات أن الفرقاط يطير صعودا ونزولا مع التيارات التصاعدية تحت الغيوم للصعود والتحليق مع فترات من عدم التحرك التام، ما يدفع إلى الاعتقاد أن طيور الفرقاط تنام للحظات خلال مرحلة الطيران، وتنزل دفعة واحدة مسافة كيلومترات من دون أن تستهلك أي طاقة. رقم 7. أبو منجل القرمزي. أبو منجل القرمزي هو طائر ينتمي إلى عائلة أبو منجليات، وهو طائر يسكن في أنحاء أمريكا الجنوبية، وكذلك ترينداد وتوباجو، وهو الطائر الوطني لترينداد وتوباجو. وطائر أبو منجل القرمزي طائر مفترس ذو حجم كبير وطويل، يصل طول البالغين إلى أكثر من 60 سنتيمترا، وهو تماما باللون القرمزي باستثناء فقط نهاية جناحيه وهما أسودين، ومنقاره طويل ووجهه أحمر. والإناث والذكور متشابهة في اللون والشكل، ورأسه من الجبين إلى الوجنة عار من الريش، لدرجة أن جلده الأحمر يظهر جليا، وذلك ما يميزه عن الطيور الأخرى.
كما أن له قزحية عين برتقالية زهرية اللون. يتغذى أساسا على الأسماك والزواحف والسرطانات والضفادع، ويتواجد في المستنقعات والجداول المائية وفي الأراضي الزراعية المنبسطة. يعتبر هذا النوع اجتماعيا، يطوف ويسافر في جماعات، ويعد مشهد طيرانه عند الغروب في صورة رائعة الجمال. رقم 6. طائر البوفين، وهو طائر يعيش غالبا على شواطئ البحار في نصف الكرة الأرضية الشمالي، في شمال فرنسا وأيرلندا وجزر فارو وأيسلندا وجرينلاند، وشاطئ كندا الشرقي وألاسكا وكولومبيا. كما تذهب طيور البوفين في الشتاء إلى بعض المناطق مثل المغرب وكاليفورنيا. وطائر البوفين يصل طوله إلى حوالي 34 سنتيمترا، وطول جناحيه يصل إلى 60 سنتيمترا. وذكور طائر البوفين أكبر قليلا من الإناث. وطائر البوفين لونه أسود من الجزء العلوي وأبيض من البطن، مع اللون الرمادي على الخدين، ولون الساقين أحمر وبرتقالي. ومنقار طائر البوفين يكون لونه برتقالي زاهي. ويتغذى طائر البوفين في الغالب على الأسماك الصغيرة والرخويات. وطائر البوفين يمكن أن يحمل في بعض الأحيان عشرات من الأسماك في منقاره في وقت واحد. وطائر البوفين يقبض على فريسته عن طريق الغطس في الماء لمدة 20 إلى 40 ثانية في وقت واحد، وذلك باستخدام أجنحته للسباحة. ويقبض على فريسته عن طريق دفعها بقوة لأسفل ووضع قدميه عليها. رقم 5. أبو ملعق الوردي، وهو طائر ينتمي إلى فصيلة أبو منجليات، ويعيش في جنوب شرق أمريكا الجنوبية، ويتواجد معظمها في جبال الأنديز، وفي المناطق الساحلية بمنطقة البحر الكاريبي وأمريكا الوسطى والمكسيك. يصل طول أبو ملعق الوردي إلى 80 سنتيمترا، ويصل طول أجنحته إلى 120 سنتيمترا، وله سيقان طويلة ورقبة طويلة. ويأتي لون الريش وردي فاتح في جميع الجسم، بينما القليل من الوردي الغامق أعلى الأجنحة. وتتنوع ألوان ريشه بين الألوان من وردي إلى القرنفلي الوردي، وقد يتحول إلى الأحمر على الأجزاء الخارجية للجناحين، مع رقبة بيضاء ومنقار أبيض باهت. وطيور أبو ملعقة كباقي جنس أبو منجليات تطير ورؤوسها ممدودة إلى الأمام. ويتغذى أبو ملعقة الوردي على العوالق والقشريات والخنافس المائية والحشرات. رقم 4. طيور هواتزن. طائر هواتزن هو نوع من أنواع الطيور الاستوائية التي تعيش في المستنقعات، وفي الغابات النهرية والمانغروف في الأمازون ودلتا أورينوكو في أمريكا الجنوبية. ويصل طوله الإجمالي إلى 65 سنتيمترا، وهو يتميز بالرقبة الطويلة والرأس الصغير ووجهه أزرق خال من الشعر، في حين أن عينيه عنبية اللون. ويعلو رأسه عرف ناتئ وضارب للحمرة، وطرف الذيل طويل وباللون البرتقالي الزاهي، والأجزاء السفلية داكنة اللون، كما أنه مخطط باللون البرتقالي في مؤخرة العنق. ويعيش طائر هواتزن على الأعشاب والأوراق والفواكه، ولديه جهاز هضمي غير عادي، فيقوم بتخمير الخضروات بطريقة تشبه إلى حد كبير الجهاز الهضمي في الحيوانات المشترة من الثدييات. وهذا الطائر يصدر ضوضاء، حيث يصدر مجموعة من النداءات الغليظة، وتستخدم أصوات النداءات تلك من أجل الحفاظ على التواصل بين الأفراد، وللتحذير من التهديدات والدخلاء. رقم 3. طائر القيثارة. تعد طيور القيثارة أحد أنواع الطيور الأسترالية، وهو طائر يشبه الطاووس. ولقد انتسب اسم القيثارة لهذا النوع من الطيور نسبة لشكل ذيله الذي يشبه القيثارة، وكما يوحي الاسم بالمهارة الموسيقية. فلدى طائر القيثارة قدرة رائعة على تقليد جميع الأصوات، سواء أصوات الأشخاص أو أصوات سيارات أو غيره. كما يقلد صوت موجات الراديو أيضا، فهو يقلد أي صوت يسمعه بشكل واقعي وحقيقي. ويمتاز ذكر طائر القيثارة بصوته العالي أكثر من صوت الإناث. وتمتلك طيور القيثارة مجموعات فريدة من ريش الذيل بالألوان الباهرة. فطيور القيثارة تتميز بالجمال الباهر لذيل الذكور عندما يتم نشره وفرده، أما أجنحته فتميل للون الأحمر مخلوطة بالبني. ويتميز طائر القيثارة بساقين طويلتين وقويتين، لذلك هو يستطيع السير بسرعة لمسافات طويلة وفي وقت قصير. ويعيش في غابات أستراليا، وطعامه الأساسي هو اللافقاريات، مثل الديدان والحشرات والخنافس والصراصير والعناكب وديدان الأرض. رقم 2. طائر أبو مركوب، ويسمى أيضا حذاء النيل الأبيض، وهو نوع من الطيور الشاملة، وأطلق عليه هذا الاسم بسبب منقاره الذي هو بحجم رأسه أو أكبر منه. وأبو مركوب من الطيور كبيرة الحجم، يصل طوله إلى 120 سنتيمترا،
ولها سيقان طويلة ومنقار ضخم الحجم، ويمكن أن يصل طول الأجنحة إلى أكثر من 2 متر، ويصل وزنه من 4 إلى 7 كيلوغرامات، وله ريش رمادي مزرق لكلا الجنسين، ويتميز بالعيون الكبيرة التي تقع في مقدمة الرأس. وأبو مركوب هي طيور صامتة ولكنها كثيرا ما تعض خصوصا عند الكبار، ويمكن للبالغين أيضا إحداث الضجيج قليلا، وعند تناول الغذاء تصدر صوتا يشبه الزوبعة. ويتغذى أبو مركوب على أسماك السلور والبلطي والأفاعي المائية والضفادع، وربما أيضا في بعض الأحيان يأكل السحالي والسلاحف والرخويات والقوارض. رقم 1. طائر الطاووس. ويعد الطاووس أجمل الطيور التي تعيش على سطح الكرة الأرضية، لما يتمتع به من ألوان رائعة وجذابة تلفت الأنظار. والموطن الأصلي لهذا الطائر هو غابات الدول الاستوائية الرطبة والدافئة في قارة آسيا، مثل غابات الهند وسريلانكا وباكستان. وهو طائر شهير ومعروف في كل دول العالم. وأكثر ما يميز طائر الطاووس عن الطيور الأخرى هو ذيله ذو الريش الملون، والذي يقوم الطاووس الذكر بفرده على شكل مروحة كبيرة خلفه، ويبلغ طول ذيله قرابة 5 أضعاف طول جسمه. ويستخدم الطاووس ذيله الجميل لمغازلة الإناث، وتختار الإناث الذكور التي تتميز بطول ريشها وبكثرة البقع الملونة التي تكون على شكل عيون. وهو طائر يرفض عادة الاختلاط بالطيور الأخرى، ويعيش في البرية ضمن جماعات تحمي بعضها البعض. ويمتلك الطاووس صوتا مرتفعا جدا يستخدمه لتحذير أفراد مجموعته من الخطر، ولا يستطيع الطاووس الطيران إلا لمسافات قصيرة جدا، ويستخدم أجنحته غالبا للقفز فوق الأشجار العالية. وللطاووس ألوان وأنواع متعددة، ومن أنواعه الطاووس الهندي أو الأزرق، وهو أكثر أنواعه ألوانا. ويعيش في دولتي الهند وسريلانكا، ويمتلك ريشا أزرقا جميلا وتاجا فوق رأسه. ومن أنواعه الشهيرة أيضا الطاووس الأبيض وطاووس الكونغو والطاووس الأخضر، وموطنه جزيرة جاوا الإندونيسية. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.